بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الثالث في سلسلة لا كرياسيون دان بروغرام دو جيستيون دان باركينغ باستعمال جافا سوينغ. اليوم ان شاء الله غنبداو في لي بوطون، في الكود ديال لي بوطون، وغنبداو باسهلهم هو البوطون فيرمي. فباش ندخل للكود ديال البوطون فيرمي كنجي للبوطون فيرمي وكندوبل كليكي عليه. فها هو كيكري ليا اون ميثود سميتها اكشن بيرفورم. Alors la méthode action performance c'est la méthode qui gère le clic على un bouton. Alors داك لي action perform وقبل منها داير لي لو نون ديال لو بوطون لان يكون عندي بزاف ديال action perform بناء على ان بوطون كليكيت عليه. لداخل هنا غندير لو كود اللي بغيتو يطرا لما نكليكي على لو بوطون فيرمي. اش بغيت يطرا لما نكليكي على بوطون فيرمي؟ ما بغيتش نفيرميو مباشره البروغرام ديالي، بغيت يعطيني واحد لا فينيتر صغيره كتقول لي واش متاكد انك باغي تخرج. فاذا كليكيت على نو ما نخرجش، الا كليكيت على وي راني باغي نخرج فيخرج ليا من البروغرام ديالي. اذا ما نخرجش مباشره، اذا بغيت نخرج مباشره غنجي ندير هنا سيستم بوين اكزيت نعطيه لداخل زيرو. هذا هو الكود باش كنغادو البروغرام. دابا الا خدمت البروغرام وكليكيت على فيرمي كيغادر ليا البروغرام ديالي. لاحظتوا انا ماشي هادشي اللي بغيت مبدئيا، فغنخلي هذا الكود هذا وغنجي دابا كومون كريي في جافا اون فينيتر دو ديالوج. دوك لي فينيتر صغار دو ديالوج واش متاكد انك باغي دير اكسيتيرا. راه كاينه واحد لاكلاس سميتها جي اوبشن بان، فغندير جي اوبشن بان بوين وكاينين بليزيور شوا. الوغ لو شوا اللي غندير هنا شو كونفيرم ديالوج، يعني باغي تكونفيرمي شي حاجه واش متاكد ولا لا ما متاكدش. هذا هو معنى كونفيرم ديالوج. الوغ كاينين 4 ديال لي كونستركتور، الوغ نختار واحد منهم، نختار هذا. ففي الاول كتقول لي شكون هو لو بارون ديال هاد جي اوبشن با ديال هاد لا فينيتر اللي غتدخل، شكون هو البارون ديالها؟ البارون ديالها هو 10. شنو معنى 10 هنا؟ معنى هاد لا فينيتر هادي. اذا بغيت لا فينيتر شكون هي لو بارون ديال ديك لا فينيتر دو ديالوج اللي غتخرج. الا وقفت عاوتاني هنا هادي اللي اختاريت نوقف فوق منها وهو كيعطيني هنا شنو هما لي بارامتر اللي خصني ندخل. شا بارنت كومبوننت يعني لو كومبوزون بارون هو اللي يهضرنا عليه، هي 10 هادي. ثاني ميساج، الميساج اللي بغيتيه يتكتب هو اللي كديرو هنايا. كنجي هنايا ونكتب لو ميساج êtes-vous sûr de vouloir sortir. نرجع عاوتاني هنايا كونترول اسباس ها هي. الثالث كيقول لي تايتل. شتو البارامتر الثالث هو لو تيتر. البارامتر الرابع اوبشن تايب ان انتيجر ديزينيتين دو اوبشن افيلبل اون ذا دايلوج. واش بغيتي لا فينيتر ديالك يكون فيها يس نو اوبشن ولا يس نو كانسل هي فيرمي اوبشن ولا اوكي كانسل اوبشن. راه كاين بزاف ديال لي زوبسيون ديال لي فينيتر اللي كيخرجوا. البارامتر الرابع كتقول ليه هنا اختيار اللي بغيتي. اذا نجي بعدا هنايا لو تيتر فنقول ليه هنا ونكتب كونفيرماسيون، يعني كونفيرمي راك باغي تخرج. ندير واحد اونطري هنا باش يبقى يبان لكم، ندير واحد بوان فيرغول على الفان باش تحيد لي هاد الحموريه. وهنايا كيطلب مني هنا اوبسيون بغيت، فكندير لي جي اوبشن بان بوين يس نو اوبشن، يعني بغيت يس و نو، بغيت ولا لا. هادي اللي محتاج انا دابا. او هذا الاخيره ما بقيتش باغيها كاع، ولا نديرها لا بغيت. الوغ جي اوبشن بان بوين كويشن ميساج، يعني بغيت تبان لي واحد علامه استفهام لان هنا كيسولك. وهاد لا فينيتر هادي كترجع ليا ان نونتي بناء على واش راني ضغطت على وي ولا راني ضغطت على نو. فغنجي هنايا قبل وغندير انت شوا ايكال، يعني ديك لا فالور اللي غترجعها ليا هاد لا فينيتر غنحطها في ان فاريابل سميتها شوا. ونجي نتيستي هنا اف شوا ايكالا زيرو عاد غادر ليا ايكالا زيرو، يعني كنقول الا كان لو شوا راه هو زيرو. وهاد زيرو هادي امتى كتكون؟ الا ضغطتي على وي. هاد زيرو هادي كتكون الا ضغطتي على وي. الا ضغطتي على نو كتكون هنا واحد. دونك انا غنخدم دابا البروغرام هنايا. شوفوا دابا الا ضغطت على فيرمي خرجت لي هاد لا فينيتر دو ديالوج. شتو وهاد المسائل اللي ذكرت كامله كاينه هنا. ها هو لو تيتر كونفيرماسيون، ها هو الميساج êtes-vous sûr de vouloir sortir، ها هي ديك كويشن ميساج اللي درنا، وها هي ديك يس نو اوبشن شا وي ولا نو. عرفتوها مزيان. الا ضغطت على نو ما غيدير والو. شتو علاش؟ لان فاش ضغطت على نو
لو شوا راه ولا فيه واحد. اذا جا شاف هاد الكونديسيون واش متحققه ولا لا، ما متحققاش، اذا ما غيدخلش لهاد الكود هذا، اذا ما غيغادرش. الا ضغطت على وي فلو شوا غيكون فيه زيرو، حتى هو غادر ليا لان لقى لو شوا فيه زيرو فدخل اكزيكوتا لي هاد الكود هذا. اذا حنا زدنا اون كونفيرماسيون قبل ما نغادرو، هاكا نكون سايت لو بوطون فيرمي. نرجع للديزاين دابا وندوز لو بوطون اجوتي، دوبل كليكي على اجوتي باش ندخل الكود ديالو. ها هو الوغ البوطون اجوتي غتكون فيه بزاف ديال الخدمه، فغنديرو غير هو ونتوقف ونخلي سوبريمي اونجستري وموديفي حتى الفيديوهات الجايه ان شاء الله. الوغ البوطون اجوتي شنو غيكون فيه؟ الوغ الطريقه اللي اختاريت انا انه لما تكليكي على اجوتي يخرجوا لك دي فونيتر كتدخل فيهم لي زانفورماسيون. الوغ كان بامكاني ندير هنا دي زون دو تكست ونبقى ندخل هنايا، ولكن انا فضلت انني نديرها بدي فونيتر دو ديالوغ. اذا الفونيتر الاولى غطلب مني لا مارك، الفونيتر الثانيه الموديل، الفونيتر الثالثه لي ماتريكولاسيون. دونك نبدا بهادشي. اذا نجي هنايا ونكري ثلاثه ديال لي فاريابل سترينغ مارك فيرغول موديل فيرغول immatriculation. ونجي ندير هنا مارك ايكالا وغنعيط على اون فونيتر دو ديالوغ، فغندير جي اوبشن بان بوين. ولكن هنا بغيت اون فونيتر تكون فيها اون زون دو تكست، فهي شو انبوت ديالوغ. في الاول درنا شو كونفيرم ديالوغ، دابا غندير شو انبوت ديالوغ. دونك شو انبوت ديالوغ. كتلاحظوا كاينين بزاف ديال لي كونستركتور عاوتاني، فغنختار مثلا هذا الاول لو كومبوزون بارون، ثاني لو ميساج اللي بغيتو يبان، فانا غنقول ليه اونطري لا مارك دو فيكول، ندير واحد اونطري هنا. الثالث غيكون لو تيتر، غندير ليه هنايا مارك. الرابع هنايا غيكون لو تيب بحال هاد كويشن ميساج اللي كاين هنا، فغندير ليه جي اوبشن بان بوين ونقلب هنا على شي حاجه اللي تليق مع هادشي اللي باغي. غندير ليه هنايا بلاين ميساج، ندير في الاخر بوين فيرغول، نخدم باش يبان لينا الريزولطا. ها هي الا درت اجوتي كتلاحظوا ها هي لا فينيتر اللي كتخرج، شا هاي لا زون دو تكست اللي غندخل فيها، ها هو لو تيتر، ها هو لو ميساج اللي درت اونطري لا مارك دو فيكول. وهنا كاين اوكي وكنسل. الا دخلت شي حاجه هنايا غتخزن في ديك المارك، يعني الا جيت هنا دخلت مثلا مرسيدس ودرت اوكي، فدابا هاد لا فاريابل مارك هادي راه فيها مرسيدس. هادي هي الخدمه اللي كدير ليا هاد لا فينيتر دو ديالوغ مزيان. الوغ وغندير ثلاثه بحالها، غنكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في كونترول في، هنا يكون دابا لو موديل، موديل هنا immatriculation، هنا entrée le modèle، هنا entrée l'immatriculation. ايوا دابا ولا كان فيكول اللي غندخل سيتو فواتور، خاصني نزيد لو نومبر دو بورت، لان قلنا كل واحد من هاد لي 3 كلاس عنده واحد المساله خاصه به. الفواتور خاص بها لو نومبر دو بورت، الكاميون خاص بها واش عندها ان رومورك ولا لا، الموطو خاص بفيتاس ماكسيموم. اذا بناء على لو تيب ديال الفيكول اللي غندخل غنزيد هنا دوطخ فينيتر، فغنجي هنا الفوق وغنزيد اون اوتر فاريابل نسميها تيب، نجي هنايا وندير تيب ايكال ونكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في وهنايا ندير اونطري لو تيب ونزيد ليه هنا شي حاجه اخرى، نقول ليه فواتور كاميون موطو، يعني كنقول على الاختيارات اللي عندك فواتور كاميون موطو. غنجي دابا هنا لتحت ونتيستي واش لو تيب اللي دخل فواتور ولا موطو ولا كاميون. فغنجي ندير هنا if type point equals، يعني واش تيب كيساوي، وندخل ليه هنايا ولكن ماشي equals، ندير equals ignore case، كاينه equals و equals ignore case. equals كيتيستي واش لي دو chaînes de caractères sont égaux، equals ignore case كيتيستي واش ils sont égaux ولكن كيignorer واش هادي ماجيسكول مينيسكول، يعني الا دخلتيها ماجيسكول وانا دايرها في الكود عندي مينيسكول ماشي مشكل استعملتي ignore case. اما equals
الا دخلها ليوتيزاتور مثلا ماجيسكول وانا كاتب عليه هنا مينيسكول غيطرا مشكل. اذا هادشي اش كندير هنا اينيور كيس باش ماجيسكول مينيسكول ما تاثرش على ليغاليتي ديال لي دو شين كاركتير ديالنا. داكوغ وانا ندير ليه فواتور، يعني الا كان لو تيب فواتور غنزيد نخرج لي اون اوتر فenêtre دو ديالوغ تطلب منه لو نومبر دو بورت. فغنجي الفوق هنا ونكري اون اوتر فاريابل انت نسميها نومبر بورت. نجي هنايا وندير نومبر بورت ايكالا ونكوبي هادي عاوتاني كونترول سي كونترول في. هنا غيطرا واحد الاشكال لان جي اوبشن بان كترجع ليا اون شين دو كاركتير وانا هنا عاطيه ان اونتيي فخصني ندير لا كونفيرسيون. فغنجي هنايا وندير انتيجر بوين بارس انت وغنحيط بهادشي كامل. اذا كنقول ليه جيب لي لا فالور من لا فenêtre دو ديالوغ اللي غتخرج وحولها ليا الاونتي وحطها ليا في نومبر بورت في هاد لا فاريابل نومبر بورت. هادي اذا كانت لو تيب كيساوي فواتور. else if نكوبي هادي دابا كونترول سي نجي هنا كونترول في وهنا كان كيساوي كاميون وغنكوبي هادشي كامل كونترول سي نجي هنا كونترول في. الوغ راني ما بدلتش هنا لو تكست اللي خصني نديرو خصني نبدلو ماخصش يبقى اونطري لو تيب دو فيكول. هنايا ندير اونطري باش يبقى يبان عاوتاني. نجي هنايا اونطري لو نومبر دو بورت وفي الكاميون اش ندخل ليه واش عنده روموركو ولا لا. غنجي هنا وندير اونطري نحيد هاد الميساج هذا هنا ما غنديرش شو انبوت دايالوغ فغنجي نبدلها مبدئيا غنرجع هادي موطو. هانتوما دابا تفهموا علاش بدلت هادي موطو. انا جاي الكاميون حيت لوكا ديال الكاميون غيكون فيه وي ولا نو ما غيكونش انبوت دايالوغ ما غنتسناش يدخل ليا شي حاجه غيكليكي على وي ولا على نو. اما في لي زوطر يعني في لا فواتور وفي الموطو غيدخل ليوتيزاتور هنا فيتاس ماكسيموم وغيدخل هنا لو نومبر دو بورت. مزيان اذا هنا نقول ليه اونطري لا فيتاس ماكسيمال وهنايا نبدل عاوتاني لو تيتر. الوغ التيتر خلينا منبدلوش فيهم كاملين خصني نرجع لهم هنا نسمي هادي تيب ها هو لو تيتر هادي لا مارك غنخليها هذا لو موديل دي كوبي كولي زوينه ولكن المساوئ ديالها هنا ايماتريكولاسيون هنايا نومبر دو بورت وهنايا فيتاس ماكسيمال. else if نكوبي هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في وهنا ندير كاميون. هنا بعد داير نومبر دو بورت خصني نكري اون فاريابل نخزن فيها لا فيتاس ماكسيموم. يوا كوبي كولي غدوخني فيتاس ماكس كوبي هادي كونترول سي وغنجي هنا فيتاس ماكس. نجي دابا هنايا ونكري اون فاريابل دو تيب بوليان دونك بوليان ريمارك ونجي هنايا وندير جي اوبشن بان بوين شو كونفيرم دايالوغ وهنا 10 وهنا لو تيتر ريمارك وهنايا ندخل ليه لو ميساج اللي بغيت او لو ميساج عاد لو تيتر دونك هاد ريمارك غنحطها هنايا هنا لو ميساج اللي بغيتو تافيشا le camion a-t-il un remorque. هنايا j'ai option pan point yes no option والاخر بوان فاغول. يعني انا كنقول ليه افيشي ليا غير لا فenêtre اللي فيها يس او نو خصني نخزن لا فالور اللي غيرجع لي. قلنا لك يرجع لي ان اونتي فغنجي الفوق ونزيد اون فاريابل نسميها شوا ونجي هنا لتحت وندير شوا ايكالا هاد لا فenêtre اللي غتخرج لي الريزولت اللي غيجيني منها. ونجي دابا هنا وندير اف شوا ايكالا زيرو يعني راك كليكيتي على وي راك ندنا الفوق في لو بوطون فيرمي. لما تكلنا على البوطون فيرمي قلنا الا هاد جي اوبشن بان رجعت لي لا فالور زيرو يعني راك كليكيتي على لو بوطون وي. الا رجعت لك لا فالور 1 راك كليكيتي على البوطون
نو. اذا فاش كنقول اف شوا ايكال زيرو يعني كليكيتي على وي. الا كليكيتي على وي يعني لو كاميون ا اون رومورك، فغنقول ليه هنا رومورك ايكالا ترو. إلز غنكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في وندير هنا فولس. هنا يقول لي ما انيسياليزيهاش، فمبدئيا نجي للشوا ونعطيها زيرو. هادشي كامل خصو يدار وسط الإلز إف، فغنجي هنايا ونحل لاكولات ونهز هادشي كامل ونحطو وسط لاكولات. إلز غتقول لي أين إلز؟ حنا سالينا ليكا دزنا على فواتور موطو كاميون، ولا جا دخل ولا شي حاجه اخرى. الا مثلا بلاصه ما يدخل فواتور ولا كاميون ولا موطو جا خربق شي تخربيقه اخرى، فخصك حتى داك لوكا تجيريه. فغنجي هنايا وندير ليه جي اوبشن بان بوين شو ميساج ديالوغ. هنا باغي نافيشي لي واحد الميساج، غنجي هنايا هنا لو بارون، هنا لو ميساج اللي باغي نافيشيه فوتر شوا اي incorrect. Par exemple, on a le titre de choix incorrect. نطلب باش يبان لكم هنايا ندير جي اوبشن بان بوين اوكي اوبشن، يعني افيشي على البوطون اوكي. نخدم بروغرام يبان لي باش وصلنا للريزلت اللي بغينا. عاد باش نغيطها اجوتي entrer le type du véhicule, soit voiture, soit camion, soit moto. انا ندخل لي شي تخربيقه اخرى، ندخل لي مثلا فيلو. اوكي فاس واحد ليغور، علاش؟ لان نورمالمون خصني لما ندخل لي شي حاجه غلطه ما خصوش يطلب مني لا مارك اكسيتيرا، فغنسد هادشي. فالاشكال هنا انه كي يخرج لي هاد لابار دو فونيتر هادي، وسواء كان لو شوا ديالي صحيح يعني واحد من هاد الثلاثه هادو او كان غلط، راه غيتبع هاد لي 3 فينيتر دو ديالوغ. انا ما خصنيش ندير ليه هكا، دونك غنهز هادشي كونترول اكس ياك، وغنجي هنايا وغنحل اون اكولات في هاد الاف الاولى. واول حاجه نافيشي لي 3 فينيتر دو ديالوغ ها هما، ونهز هادشي ونحطو تا هو لداخل. ركزوا معايا، الا كان لو شوا فواتور فغي افيشي لي هاد لي 3 فينيتر وعادي يزيد لا فينيتر اللي خاصه بلا فواتور زيد. الا كان لو شوا موطو يعني هنايا فغنحل عاوتاني هنا اون اكولاد ونكوبي هادوك لي 3 لين ونهز عاوتاني هذا ديال لا فيتاس وتا هو نحطو معاهم لداخل. اذا الا كان لو شوا موطو فغي افيشي لي هاد لي 3 فينيتر ويزيد لي لا فينيتر اللي خاصه بلا فيتاس ماكسيمال. زيد اش باقي ليا؟ باقي ليا غير لو كاميون. اذا غنجي وسط لاكولاد ديال الكاميون ديال الاف ونجي هنايا ونكولي عاوتاني دوك لي 3 لين اللي كيافيشيو ليا لي 3 فينيتر دو ديالوغ ويزيد عليهم لو كاتريام اللي خاص بلا غومور. اذا جينا هنا في لو تيب ودخلتي ليه واحد من هاد لي 3 شوا فغيدخل الاف اللي خاصه به. اذا ما دخلتيش ليه واحد من هاد لي 3 شوا غينقص هاد الايز النهائيه ويقول لك بان الشوا ديالك انكوريكت وما يدير حتى شي حاجه. خدموا دابا البروغرام. نعاودو دابا اجوتي، ندخل دابا فيلو، نعاودو واش غيطرا فوتر شوا اي انكوريكت سالينا. اجوتي ندير لي دابا اون فواتور، دونك فواتور فغيطلب مني لا مارك، قول لي مثلا مرسيدس. كيطلب مني الموديل، قول لي مثلا 240. كيطلب مني لي ماتريكولاسيون، دير لي ام 1 2 3 4 5 6. اوكي كيطلب مني لو نومبر دو بورت. لاحظتوا يعني مشى لديك الاف اللي خاصه بلا فواتور، بما انني لقى دخلت لي فواتور فافيشا ليا لا فينيتر اللي خاصه لو نومبر دو بورت اللي هي خاصه بلي فواتور. غنقول ليه فيها 4 ديال البيبان. اوكي اذا راه سامارش تحت الساعه الخدمه هي ديك، مازال ما كافيشي حتى شي حاجه لان مازال ما قلناهاش له، ولكن راه سامارش ما كاين حتى ايرور. ندير اجوتي عاوتاني ونزيد دابا ان كاميون، فغندير ليه كاميون. اوكي لا مارك عاوتاني ندخل ليه مرسيدس، ما كنعرفش لي مارك انا. الموديل ندخل ليه 250 زيدي، واخا هذا موديل ديال الطوموبيله انا غادي مع الكاميون ماشي مشكل. هنايا ندخل ليه ام خربق. اوكي ها نتوما لاحظتوا بما انه ان كاميون قال لي واش لو كاميون اتيل ان غومورك، يعني واش الكاميون عنده غومورك. الا درتي وي راه غيعرف بان هذا الكاميون راه عنده غومورك، درتي نو غيعرف بان ما عندوش ان غومورك. غندير نو. عرفتوا باقي لي الترويزيام كنتيستي حتى هو اجوتي موطو. اوكي لا مارك ندخل ليه باغ اكزومبل تويوتا.
الموديل 103 كنخربق ليماتريكولاسيون جي عطو اونتري لا فيتيس ماكسيمال لان خاص بلو موطو هنا ندخل هنا 120 كيلومتر في الساعه. اوكي صاي سا مارش. اذا الكود ديالنا تحت الساعه سا مارش. غنتوقف عند هاد الحد هذا ولكن غنشرح شو درت. اذا اول حاجه خصني دي فاريابل كيمثلوا ليا المسائل اللي غندخل في لي فونيتر دو ديالوغ اللي غيخرجوا ليا. الوغ خصني اون فاريابل مارك اللي كتمثل لا مارك ديال الكاميو ولا الطوموبيل ولا الموتور، الموديل ديالو، ليماتريكولاسيون ديالو، لو تيب يعني اين نوع، واش فواتور ولا كاميون ولا موطور اللي كنستعملها باش نعرفوا لو تيب. الا كانت اون فواتور فخصني لو نومبر دو بورت. الا كان ان موطور لا فيتاس ماكسيمال. الا كان ان كاميون فخصني نعرف واش عنده ان رومورك ولا لا، وهاد الشوا هادي استعملناها حتى هي في الكاميون. اذا اول حاجه كنافيشي لي اون فونيتر دو ديالوغ كتقول ليه دخل ليا لو شوا ديالك واش فواتور ولا كاميون ولا موطور. بناء على شنو غيكتب ليوتيزاتور في ديك لا فونيتر اللي غتخرج ليه غنخزنوا ديك لا فالور في لا فاريابل تيب. ويجي تيستي. اذا كنتي دخلتي ليه فواتور ها الخدمه اللي دار، كنتي دخلتي ليه موطو ها الخدمه اللي دار، كنتي دخلتي ليه كاميون ها الخدمه اللي دار، كنتي دخلتي ليه شي تخربيقه وحده اخرى من غير ثلاثه ها الخدمه اللي دار. نبدا بشنو غيدير الا غلطتي. الا غلطتي غيافيشي لك اون فونيتر كتقول لك اسيدي راك غلطتي في لو شوا عاود من مره اخرى الا بغيتي. الا دخلتي ليه فواتور فخصو يافيشي لك 4 ديال لي فونيتر، 3 ديال لي فونيتر مشتركين ما بينهم كاملين. غيتعاود هذا الكود هذا. واحد كتخزن في لا فاريابل مارك، لا مارك اللي غيدخل لك، في لا فاريابل الموديل اللي غيدخل لك، في ليماتريكولاسيون اللي غيدخل لك، والرابعه غتدخل لو نومبر دو بورت اللي كاين في هاد لا فواتور. لي 3 لين غيتعاودوا حتى في الموتور، ولكن هاد المره الفيتاس ماكسيمال هي اللي غتدخل. في الكاميون لا ميم شوز، دوك 3 غيتعاودوا، ولكن هنا لو شوا ديالك يا اما وي يا اما نو. فإلا كان نو فدير ليه في الغومورك فولس، إلا كان وي دير ليه في الغومورك ترو. كنتمنى مسائل تكون واضحه، والفيديو الجاي ان شاء الله غنحطو لي زانفورماسيون اللي غيدخل ليوتيزاتور هنا في لا ليست ديالنا يبانوا لينا، ونزيدوهم حتى في هاد الاري ليست هذا. دونك غنكريو دي زوبجي من هاد لي فييكول اللي كندخلو وغنحطوهم في هاد الاري ليست هذا، و اون ميم طون نزيدوهم في لا ليست ديالنا. دونك كنتمنى مسائل تكون واضحه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.